ولادي نوريكم المرقة تاع الطعام الصحيحة. عندك شوية دجاج رمية الداخل هكا وطلقيه يعوم في الماء. ها ارمي طوماطيش حب ومن بعد جبديها وعبزيها هايا وديري الحميصه لهنا. هاكي تشوفي، ها ها لقيت حبه حميصه، ها ها شاي والله، ها مع شوية تاع حميصه. ومن بعد حكمي الاخر الخضرة تاعك فوريها وحدها، ها كيما راكي تشوفي، فوريها وحدها وخليها تفور، وفوري الطعام وحده. ومن بعد كي فور الطعام حطي الطعام، حطي الخضرة وحطي فوقهم المرقه. هاي ليك هذه هي. ها واش هي؟ والطعام كيما راني حكيت لكم، راني نغسلو بالماء والزيت. كي تحطيه يجي مفتوح وحده. شوفي، ها ها تقدري خطره واحدة وديري له الزبدة وتاكليه بلا ما ضري تعاودي فيه شحال من خطره وكاع، بزاف عليك. هكا هكا كيجي بزاف طري. هذا كيما هكذا ديري له الزبدة دروك، ومن بعد الخضرة، ومن بعد المرقه. ها كيما راكي تشوفي هذا وراه.